شوفوا البنات هاد الحليوه، وحق والله الا درت هي البنات وسط الخدمة وتشقى وسط الخبز كنطيب فيه، ومازال هانتوما يلاه طيبت الغدا الوليدات والخبز مازال تيطيب هكا في هذا. يعني cocotte minute خديتها من الشاف ابراهيم، جات واعرة روعه، ما غنشكروش لكم البنات. جوج بيضات، كاس ديال الزيت وكاس ديال سنيده، جات روعه ان شاء الله. الطريقة كلشي على الطريقة، جات رائعة. شوفوا البنات سبحان الله، هذا راه نسكافي، لحت فيها واحد المعلقة ديال نسكافي، جات هائلة جدا البنات، روعه وراه رطبه ماشي قاصحة، بدون زبدة، ها بدون زبدة. جات ما نقولش لكم البنات. انتم اللي ما بغاش يدير لوليداتو ال goûter صحي وزوين وفيه ما يدار. وخرجت لي تقريبا 25 حبه البنات، 25 حبه. شوفوا البنات اللي جبتهم هاد الحليوه خديتها من عند الشاف ابراهيم. صراحة هذاك الشاف ما غاديش نشكرو لكم، يعني اي حاجة وصفه درتها من عنده كتصدق. شوفوا البنات كيف دايرة، سبحان الله، انت جات.